بالنسبه لابليكاسيون دونك شنو عطاوني لا فالور اجوتي ديال لي ميناج، عطاوني لا فالور اجوتي ديال لي زونتربريز وديال لادمينستراسيون يعني بثلاثه، عطاوني لي زامبو وعطاوني لي سيبفونسيون، عطاوني لي ريفوني اكستيريور روسو، عطاوني ريفوني دو اكستيريور فيرسي، عطاوني لي ريفوني دو ترانسفير روسو ولي ريفوني دو ترانسفير فيرسي. دونك الا بغيت نحسب البي اي بي دونك غنطبق لا فورمول جينيرال ديال البي اي بي، دونك كناخذ لا سوم فالور اجوتي بلس امبو موان سيبفونسيون. غير واحد رومارك بالنسبه لهاد امبو موان سيبفونسيون كتسمى امبو نت، يعني الا عطاوك لي زامبو بوحدهم ولي سيبفونسيون بوحدهم بحال كيف ما في التمرين، دونك حسب الفرق ديال هذا ناقص هذا. اما الا جيتي في التمرين ولقيتي امبو نت يعني راه عطاوك هذا كامل محسوب. دونك هذه غير رومارك. دونك غنطبق لا فورمول. دونك هنا سو سون دي زابليكاسيون نيميريك يعني دي زابليكاسيون ساهلين. بالنسبه لا سوم فالور اجوتي شحال عندي فالور اجوتي في التمرين؟ ثلاثه هما. دونك واحد جوج ثلاثه غنجمعهم. دونك 200,000 بلس 50 بلس 40 غتعطيني 290,000. بالنسبه لي زامبو هما فين 15,000. بالنسبه لي سيبفونسيون فين 5,000. دونك غنحسب البي اي بي غادي نلقى هي 300,000. شنو هي 300,000؟ سي لا ريشيس كريي بار لي اجون ايكونوميك ناسيونال. لحقاش بالنسبه لي زاغريغا غنبقاو نشوفوا الكالكول ولانتربريتاسيون، يعني اي اغريغا حسبتي خاصك دير ليه لانتربريتاسيون. دونك بالنسبه لنا شنو هو البي اي بي؟ هاد 300,000 سي لا ريشيس كريي بار لي اجون ايكونوميك. ندوزو لو بي ان بي. دونك شنو غندير؟ كنطبق لا فورمول ديالو. دونك لو بي ان بي اش كيساوي؟ لو بي اي بي بلس ريفوني اكستيريور نت. وقلت لكم بالنسبه للريفوني اكستيريور نت اش كيساوي؟ قلنا هو ريفوني اكستيريور روسي موا ريفوني اكستيريور فيرسي. بالنسبه للريفوني اكستيريور ها هو بالنسبه للبي اي بي ها هو خرج ليا. هذا غنطبق هذا ريفوني اكستيريور روسي ها هي فيها 30,000 وريفوني اكستيريور فيرسي فيها 20,000. دونك فاش غادي نطبق غادي نلقى ان البي ان بي كيساوي 310,000 يعني 310,000. بالنسبه للار ان بي دي دونك هنا شنو قلت لكم؟ دونك كنحسبوا بجوج طرق. هنا في التمرين ما عطاونيش ديك ريفوني اي، يعني هنا قسموا لي الاشياء. دونك هنا قسموا لي لي ريفوني. دونك انا خدمت انا بالعلاقه الثانيه اللي هي الار ان بي دي اش كيساوي؟ كيساوي لو بي اي بي بلس ريفوني دو ترانسفير بلس ريفوني دو ترانسفير. البي ان بي هو تكون حسبتيه قبل ها هو. وبالنسبه قلت لكم لي ريفوني دو ترانسفير نت اش كيساوي حتى هما بدورهم؟ كيساوي الريفوني دو ترانسفير روسي موا الريفوني دو ترانسفير فيرسي. راه كتبنا هادشي في الفورمول. بالنسبه للريفوني دو ترانسفير هنا روسي ها هي 45,000. ريفوني دو ترانسفير فيرسي هي 35,000. انا حسبتهم هنا طبقتهم لقيت ان ار ال بي دي كيساوي 320,000. دونك كنضرب بالنسبه لي زاغريغا ديال برودكسيون ديال الريفوني واضحين. دونك حنا شفنا غير دي زابليكاسيون يعني غير كيفاش كيتخدموا باش تعرف كيفاش كيتخدموا. اما بالنسبه للخدمه ديال بصح دونك ان شاء الله غادي نطبقوا هادشي في وطنيات، يعني فاش غنسالوا الدرس ديال لي زاغريغا غنديروا البارتيه الثانيه اللي غيكونوا فيها لي زاغريغا ديال الديبونس اللي كثار. دونك هما اللي مهمين وكثار بزاف. دونك فاش غنسالوا كيف ما قلت لكم ان شاء الله لي زاغريغا غادي نحاولوا نديروا نخدموا وطنيات، يعني نجيب لكم دي سيري ديال لي ناسيونال باش نطبقوا فيه كلشي. دونك بالنسبه لهادشي فيما يخص لي زاغريغا دو ريفوني. دونك قلنا بالنسبه لي زاغريغا دو برودكسيون كاينين جوج، كاين لو بي اي بي والبي ان بي. وقلنا بالنسبه لي زاغريغا ديال الريفوني كاين واحد اللي هو الار ان بي دي. شفنا لي زاغريغا ديال البرودكسيون، شفنا لي زاغريغا ديال الريفوني. دابا غنشوفوا لي زاغريغا ديال الديبونس. دونك هما اللي شويه كثار. دونك بالنسبه لي زاغريغا ديال الديبونس دونك شنو كاينين؟ دونك اش كنقصد بعدا بالديبونس؟ كيتسموا لي زاغريغا دو ديبونس ولا دو دوموند. يعني شحال عندي من واحد؟ دونك عندي دونك شوف معايا عندي الاو ان بي. دونك شنو او ان بي؟ هي لي بارن ناسيونال بروت. اش كنقصد بلي بارن؟ هو الادخار. يعني الا بغيت نحسب انا لي بارن ديالي اشنو غندير؟ غنشد الريفوني ديالي يعني شحال كنشد وغنقص منه شحال كنخسر كيعطيني لي بارن الادخار. هنا بالنسبه لي زاغريغا كنهضروا او نيفو ناسيونال لحقاش قلنا لي زاغريغا سون دي زانديس جلوبال. يعني الا بغيت نحسب لي بارن هنا شنو كنحسب؟ انا كنحسب لي بارن ناسيونال، كنحسب الادخار الوطني. شنو كنشد الار ان بي دي كامل، يعني كنشد الار ان بي دي. شنو هو الار ان بي دي؟ هو الريفوني ناسيونال بروت اللي حسبناه قبل، وكنقص منه الدي سي اف. دونك شنو هي الدي سي اف؟ دونك بالنسبه للدي سي اف شنو هي؟ هي ديبونس دو كونسوماسيون فينال، يعني كتسمى كونسوماسيون فينال سي اف. دونك كنظن واضحه.
الا بغيت نحسب لي بار ناسيونال بروت كنشد داك لو ريفوني كاملين وكنقص منهم لي ديبونس دو كونسوماسيون، يعني كنقص دي سي اف. دونك كناخذ ار ان بي دي كنكون حاسبو قبل، والدي سي اف كيكونوا عاطينو ليا، كنحس تعطيني لي بار ناسيونال بروت. كيقول لك حسب ليا لوطو ديبارن، يعني لوطو ديبارن شنو كندير؟ يعني هذا ساهل غير دي زابليكاسيون. كناخذ او ان بي اللي خرج ليا وكنقسمو على البي اي بي اللي خرج ليا في السؤال الاول وكنضرب فوا 100، لحقاش بالنسبه لهادو خصو يخرج ليا بورسونتاج. دونك حنا من بعد ان شاء الله فاش غادي نديرو الحصه ديال التمارين، ياك دابا خصنا نشرح غير لي فورمول خصهم، دونك خص مع التمارين كيتحفظوا لي فورمول، يعني خصنا نشرحهم غير شويه. فاش غادي نديرو ان شاء الله التمارين غنكون لا اغريغا غنحسبوه وغنشوفوا كيفاش كيتحسب، كيفاش كنديروا ليه لانتربريتاسيون. بالنسبه للدي سي اف يعني كاين شي مرات تيقول لك حسب لي ديبونس دو كونسوماسيون فينال. دونك كنجبدها من هاد العلاقه، عندي او ان بي كيساوي ار ان بي دي مو دي سي اف، يعني الدي سي اف كتساوي الار ان بي دي مو او ان بي. دونك هاهي حطيتها هنا. دونك لانفيستيسمون تيقول لي حسب لانفيستيسمون، دونك اش كيساوي لانفيستيسمون؟ هو الاف بي سي اف. اش كنقصد اف بي سي اف؟ كنقصد بها فورماسيون، دونك اف كنقصد بها فورماسيون، بي كنقصد بها بروت، سي كنقصد بها كابيتال، و اف كنقصد بها فيكس. يعني شنو هو الاف بي سي اف؟ هي الفورماسيون بروت كابيتال فيكس. شنو هو الفرق بين لانفيستيسمون والاف بي سي اف؟ لانفيستيسمون فاش الدوله كتمشي تستثمر بالفلوس ديالها هذا كيتسمى انفيستيسمون، ولكن الدوله فاش كتستثمر بلي زيموبيليزاسيون ديالها كيتسمى الاف بي سي اف. نعطيكم مثال بحال مثلا دوك لي ماتيريال دابا اللي كاينين مثلا في السبيطار، دونك هادو سو سون دي انفيستيسمون بالنسبه للدوله، ولكن انفيستيسمون ماشي فينونسي، دونك ماشي فينونسي، دونك ماتيريال. هادوك لي زانفيستيسمون ماتيريال اللي كدير الدوله بلي زيموبيليزاسيون ديالها كيتسموا الاف بي سي اف، يعني حتى هو تيب من لي زانفيستيسمون غير ماشي بالفلوس ولكن بالماتيريال. دونك الا بغيت نحسب، الا طلبوا مني نحسب لانفيستيسمون كناخذ الاف بي سي اف كيعطيو لي في القسم، تعطيو لي في التمرين باردون، وكنزيد عليه الفارياسيون ستوك. فارياسيون ستوك كيعطيو لي في التمرين، كنجمع هادو كيعطيو لي لانفيستيسمون. كيقول لي حسب لوطو دانفيستيسمون. الا بغيت نحسب لوطو دانفيستيسمون كنشد الاف بي سي اف، دونك كناخذ هذا الاف بي سي اف هذا اللي عطاوني في التمرين كنقسمو على البي اي بي الاول. دونك هنا لاحظوا معايا ان بالنسبه لاي فورمول بغا نحسبها هنا كنحسب بالبي اي بي، يعني داكشي قلت لكم ان الا خطاتي في السؤال الاول ديال البي اي بي دونك مشى لك التمرين كامل ديال لي زاغريغ. دانفيستيسمون كاين واحد لي فونكسيون تيتسموا لي 3 فونكسيون ديال الدوموند. كاين شي مرات في التمرين تيقول لك حسب لي الدوموند انتيريور ولا دوموند اكستيريور ولا دوموند جلوبال. يعني انا باش نحسب الدوموند انتيريور ساهله، دونك هادو سو سون دي فورمول. كناخذ دي سي اف ديبونس دو كونسوماسيون فينال، ها هي عندي في التمرين، كنزيد عليه لانفيستيسمون. هاد لانفيستيسمون شنو هو لانفيستيسمون؟ راه قلت لكم لانفيستيسمون هو الاف بي سي اف بلس الفارياسيون ستوك. ها انا كتبتها هنا، شفتي؟ يعني الا عطاوني لانفيستيسمون كنهزو نحطو، عطاوني الاف بي سي اف والفارياسيون ستوك كنجمعهم ونحطهم هنايا كيعطيني الدوموند انتيريور. بالنسبه للدوموند اكستيريور شنو كندير؟ اكس موان ان. شنو هي اكس؟ هي اكسبورتاسيون، هما الصادرات، و ان كنقصد بها امبورطاسيون هما الواردات. دونك انا كتبها مزيان، دونك امبورطاسيون. دونك بالنسبه الا بغيت نحسب الدوموند اكستيريور كناخذ لو مونطون ديال لي زيكسبورطاسيون وكنقص منو لو مونطون ديال لي زامبورطاسيون. الصادرات هما الواردات كيعطيوك الدوموند اكستيريور. بالنسبه للدوموند جلوبال شنو كندير؟ كنجمع هاد الجوج، كنشد دوموند انتيريور كنزيد عليه دوموند اكستيريور، يعني كنشد ها نتوما شوفوا معايا دي سي اف بلس لانفيستيسمون هذا هو الدوموند انتيريور، والاكسبورطاسيون ولا لامبورطاسيون هو الدوموند اكستيريور. يعني بالنسبه لي زاغريغا ديال الديبونس شحال عندي؟ واحد جوج 3 4 5 6 7 8. دونك الا خديت 8 وزدت عليهم 3 الاولين اللي هما البي اي بي والبي ان بي والار ان بي دي كيوليو 11. يعني دابا بقاو لينا دو زاغريغا غنشوفهم اللي هما لوطو دو كرواسونس، وغنشوفوا دونك ان شاء الله كيفاش كيتحسب لوطو دو كرواسونس. دونك بالنسبه لوطو دو كرواسونس كيفاش كيتحسب؟ دونك شنو كندير؟ الا بغيت نحسب لوطو دو كرواسونس، يعني مثلا الا بغيت نحسب نسبه النمو في 2008 مثلا، نقدر نقول حسب لي نسبه النمو في 2018 مثلا. الا بغيت نحسب لوطو دو كرواسونس في 2008 شنو كندير؟ كناخذ الناتج الداخلي الخام ديال 2008 وكنقص منه الناتج الداخلي الخام ديال 2007 وكنقسم على البي اي بي 7 وكندير فوا 100. هذا هو لوطو دو كرواسونس. يعني الا بغيت نحسب نسبه النمو مثلا في 2019
شنو كدير الدوله الا بغات تحسب نسبه النمو؟ كتشد داك الناتج الداخلي الخام ديالها ديال 2018 وكتنقص منه الناتج الداخلي الخام ديال 2017 ياك، وكتقسم على الناتج الداخلي الخام ديال 2017 في وسط. يعني ديما كناخذ الجديد كنقص منه القديم على القديم في وسط. يعني اذا قال لك مثلا كالكولي لو بي اي بي مثلا في 2008 كتاخذ البي اي بي ديال 2008 كتنقص منه ديال 7 وكتقسم على 7 فوا 100. وديما قلت لكم بالنسبه للطو تيخرجوا لي بورسونتاج، يعني لو طو ديبار تيخرج لك في 100، لو طو دانفستيسمون كيخرج لك في 100 ولو طو دو كرواسونس كيخرج لك في 100. دونك هادشي بالنسبه لي زاغريغا ديال الديبونس. دونك شنو قلنا كاين او ان بي، كاين لو طو ديبارن، كاين دي سي اف ياك، كاين لانفستيسمون، كاين لو طو دانفستيسمون، وكاين لي فونكسيون ديال الدوموند، وعاد كاين لو طو دو كرواسونس. دونك بقى لنا مازال غادي نشوفوا ان شاء الله واحد ليكيليبر ماكرو ايكونوميك، واحد التوازن ماكرو اقتصادي كيفاش كنحسبوه، وغادي نشوفوا واحد لو بي اي بي سولون لي 3 اوبتيك. غادي نشوفوا ان شاء الله هاد جوج ديال لي فورمول، وغادي نسدوا ان شاء الله الدرس ديال لي زاغريغا باش الفيديو الماجي ان شاء الله نحاولوا نخدموا دي زابليكاسيون ونخدموا دي زيكزارسيس باش نفهموا مزيان هاد العلاقات كيفاش كيتخدموا. بقاو لينا جوج علاقات باش غادي نساليو الدرس ديال لي زاغريغا. دونك بالنسبه للسؤال شنو كيطلبوا منك في السؤال؟ دونك شنو تيقول لك فيريفي ليكيليبر ماكرو ايكونوميك، يعني في داك التمرين اللي كيعطيو تيقول لك تاكد واش كاين ليكيليبر، واش كاين داك التوازن الماكرو اقتصادي في داك العام. يعني فاش تلقى السؤال ديال فيريفي ليكيليبر ماكرو ايكونوميك، دونك هنا كيجي في بالي هاد العلاقه. يعني شنو هو ليكيليبر؟ دونك باش كنعرف انا ليكيليبر بحال الكونطا. دونك ليكيليبر ان لي زومبلوا doit être égal les ressources، يعني خاص لي زومبلوا يساوي لي ريسورس. يعني انا باش نتاكد ان عندي ليكيليبر خاص هذا الشيء يتحقق ليا، يعني خاص لي زومبلوا يكونوا تيساوي لي ريسورس. يعني شنو هما لي زومبلوا؟ دونك شنو هما لي زومبلوا؟ هما البي اي بي بلس لامبورطاسيون. دونك انا قلت لكم هي امبورطاسيون كتعطاكم في التمرين هما الواردات. يعني كنشد البي اي بي اللي خرج لي في السؤال الاول وكنزيد عليه المونطون ديال لي زامبورطاسيون، كيعطيني واحد المونطون. مثلا هنا مثلا 200000. الا بغا يكون ليكيليبر خاص حتى هذيك البلاصه هنا، خاص حتى هنا تخرج لي 200000. يعني خاص لي زومبلوا يكونوا تيساوي لي ريسورس. لي ريسورس شنو فيهم دي سي اف يعني الكونسوماسيون فينال، وكنزيد عليهم لانفستيسمون. راه لانفستيسمون شنو قلت لكم؟ اللي الا عطاوك لانفستيسمون مجموع هزوه وحطوه هنا، ويقدر يعطيوك لانفستيسمون راه قلت لكم هو الاف بي سي اف بلس الفارياسيون ستوك. يعني الا عطاوني الاف بي سي اف فارياسيون ستوك كنجمعهم، عطاوني لانفستيسمون نحسبو الحسوب. عاد بالنسبه لاكس هو المونطون ديال ليكسبورطاسيون. يعني الا بغيت نشوف ليكيليبر ماكرو ايكونوميك خاص هذا الشيء هذا يكون تيساوي هذا الشيء. دونك الا خرج لك هنا 200000 خاص حتى هنا تخرج لك 200000. يعني هذا السؤال شنو تيقول لك في السؤال؟ تيقول لك فيريفي ليكيليبر ماكرو ايكونوميك، يعني في ديك 2010 واش عندك توازن ماكرو اقتصادي. دونك باش يكون عندك ليكيليبر غنعاود خاص يكونوا لي زومبلوا تيساوي لي ريسورس، يعني خاص هذا الشيء باش تجمعو يعطيك هذا الشيء. دونك هذه ساليناها. دونك بالنسبه للسؤال تيقول لك فيريفي ليكيليبر ماكرو ايكونوميك. كيبقى ليا دونك قلنا قلت لكم بالنسبه في الاول كاع عندنا اول واهم اغريغا هو لو بي اي بي. هذاك لو بي اي بي مهم بزاف، يعني خصك تفهمو حقاش هو لا باز. قلت لك خطاتي في البي اي بي مشى لك التمرين كامل. دونك كاينه واحد الرومان غنديرها لكم هنا غير باش ما تبقاوش تخطئوا، يعني باش كلشي يكون عندكم ان شاء الله. دونك شنو تيقول في السؤال؟ تيقول لك كالكولي لو بي اي بي سولون لي 3 اوبتيك. راه حنا عارفين ان قلت لكم في الاول ان بالنسبه لي زوبتيك كاينين ثلاثه. شنو هما؟ البرودكسيون، الريفوني والديبونس. هذاك لو بي اي بي كيبقى يتسيف، يعني في كل مره كياخذ شكل بحال شي كاميليون، بحال شي حرباء. في البرودكسيون كياخذ شكل، في الريفوني كياخذ شكل، وفي الديبونس كياخذ شكل. يعني انت اش تيقول لك هو في السؤال؟ تيقول لك فيريفيي او بيان كالكولي لو بي اي بي سولون لي 3 اوبتيك. يعني في البرودكسيون علاقه، الريفوني عنده علاقه بحال قلت لكم بي اي بي بحال شي كاميليون كيتبدل البي اي بي بوحدو. بالنسبه لوبتيك دو برودكسيون هو اللي شفنا في الاول ان البي اي بي كياخذ لا سون فالور اتش تي بلس ان بو موا سيفونسون. بالنسبه لوبتيك ديال الريفوني شنو كندير؟ البي اي بي كياخذ شكل اخر، كناخذ لا ريمينيراسيون دو سالير، يعني السالير كيعطيو لي في التمرين المونطون ديال لا ريمينيراسيون دو بيرسونيل كيعطيوها ليا. هاد لي بي او شنو كنقصد بلي بي او؟ كنقصد بها ليكسيدون بروت ديكسبلواتاسيون. بالنسبه نتوما في الماده ديال ليكونومي جينيرال هاد لي بي او غادي يعطيو لكم بحسوب
حتى نديرو الدرس ديال لا كونطابيليتي ان شاء الله في الدياغنوستيك ولا في الاناليز فينونسيير، وغادي نشوفوا هاد لو بي او كيفاش كيتحسب. دونك ها هو اللي بغى يشوف لي بي او كيفاش كيتحسب، دونك غادي يمشي للبلان كونطابل هنا. دونك ها هو كيفاش كيتحسب لي بي او. دونك هادشي في لا كونطابيليتي قلت لكم، في ليكونومي هذا كيتعطاك المحسوب، ولكن اللي بغى يعرف كيفاش كيتحسب دونك غادي يمشي للبلان كونطابل. دونك غادي يمشي للباج 49 وغادي يشوف ها هو لي بي او كيفاش كيتحسب. ها هي ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون. دونك هادشي بالنسبه اللي بغى يعرف كيفاش كيتحسب بي بي. هنا كيتعطاك محسوب كنزيد عليه من لامبو وكنقص منهم لي سيفونسيون. دونك بالنسبه لي زامبو لي سيفونسيون غيكون عندك في التمرين في الاول كيعطيني البي بي سون لوبتيك ديال الريفوني. بالنسبه لوبتيك ديال الديبونس شنو كندير؟ البي بي عاوتاني كياخذ شكل اخر، كنشد دي سي اف الكونسوماسيون فينال وكنزيد عليه لانفيستيسمون، هذه انفيستيسمون هذا لانفيستيسمون، وكنزيد عليهم ليكسبورطاسيون و لامبورطاسيون كيعطيني هنا. يعني هنا شنو تيقول لك في السؤال؟ تيقول لك كالكيلي لو بي بي سولو لي 3 اوبتيك، يعني ان البي بي كيبقى يتبدل ليا من اوبتيك لاوبتيك. في لوبتيك دو برودكسيون كياخذ شكل، في لوبتيك ديال الريفوني كياخذ شكل، وفي لوبتيك ديال ديبونس كياخذ شكل. يعني هادشي بالنسبه. دونك حاولت نلخص لكم ما امكن الدرس ديال لي زاغريغا. يعني بالنسبه كيف ما قلت لكم ليسونسيال في هاد الدرس ديال لي زاغريغا هما لي زابليكاسيون والتمارين. دونك الفيديو الماجي ان شاء الله دونك غادي يكون خاص بالتمارين. دونك جو فو سويت بون شونس اي بون كوراج، ونتلاقاو في الفيديو الماجي ان شاء الله. دونك باش تكون حصه ديال نيتمون ديال لي زيكزارسيس فاش في الدرس ديال لي زاغريغا.